الليلة باش نقول انها مسيره 17 سنة من المثابره، 17 سنة من الإصرار، 17 سنة من التحدي ومن العمل الدؤوب، تتوج هذا المساء باعتلائك ركح مهرجان كرتاج الدولي وبحضور جماهيري قياسي. وهذا مش غريب على ملك الأرقام نوردو، نقولوا عربوش 189 مليون مشاهدة على اليوتيوب، يا دنيا 107 106 مليون مشاهدة على اليوتيوب، وإجمالا 576 مليون مشاهدة على اليوتيوب. في كلمة تجاوبني قبل ما نحيل الكلمة للزملاء، حلمت نوردو تحققت الليلة؟ ساعة. السلام عليكم الناس الكل، الله المستعان وربي يعاونكم. الحلمة صارت، لكن ما زلت ما تحققتش الكل. فرحان برشا بالاقبال الجماهيري هذايا، وفرحان برشا بالناس اللي بالحق جاوا باش يفرحوا المروان، وجاوا باش يفرحوا هما اكثر منها جاوا باش يسمعوا موزيكا ولا معناها. نشوف حتى في الاغنيات كيفاش يعاودوا فيهم الكل، ربي يفرحهم كما فرحوني. وكاو العزيمة والاصرار وحاجه بالحق هي اللي اختارتني، مش انا اللي اخترتها. ممكن كان جيت انا اللي اخترتها راني سلمت. هذاك علاش انا لتوا مكبش واني قلت لك مازالت الحلمة، ان شاء الله ربي يسهل ونزيدوا نفرحوكم ونفرحوا نحن وكاو. فنان تونسي غنى اغنية كلهم نتاعو، عملهم هو وكتبهم هو وملحنهم هو. شوف الجمهور كيفاش الناس كلها شايف هكا ولا العتب الفني. الجمهور كي يبدا جاي ويحب الفنان ما يهمهمش في العتب الفني. هو عمل لهم سهريه هايلة، غنى اكثر من ساعتين. تجربة بالنسبة لنوردو، حب test يوري اللي هو ماهوش rappeur برك، c'est un musicien، donc فما orchestration وكل. فما مشكل في ال prestataire technique هنا في كارتاج، bon ضروا شوية بصراحة، اما ça reste un artiste محترم جدا جدا. مبروك لحومتي، مبروك الناس اللي تعبت معايا، مبروك لاخواتي واصحابي، مبروك للجمهور العزيز الغالي اللي كان معايا وكان متفاعل برشا، مبروك للتعب اللي تعبناه، مبروك مش لحومتي بركة، الحوم الكل. ربي يحفظك وربي يحفظهم وربي يفرحهم كما فرحوني، وما نجم نوعدهم كان بجديد، وراهو هذا شوية من برشا. ان شاء الله بقدره ربي فما برشا جديد، فما برشا حاجات باش تفرحهم على الاخر، وماذا بيا نزيد ن communique معاهم اكثر. هذاك علاش باش نهبط ان شاء الله برشا جديد، وربي يفرحكم مرة اخرى. و merci beaucoup كارتاج، merci beaucoup الحماية بالحق، الامنيين، sécurité، الناس الكل اللي قاموا بالواجب، الناس الكل ما نحبش نسمي باش ما ننسى حد. merci beaucoup انتوما اللي فرحتولي، نحس فيها الحكاية بالحق. الحياة FM، الحياة FM، زهرة الحياة.